هاي. In two words، معناها كلمتين هكا، تريدوا ولا غير تريدوا نحكيو معناها ال concurrents نتاعو وعلاش هذاك بالذات، نحكي لكم الكل. معناها ال tools هذوما يعاونونا باش نعملوا حاجتين: collaboration، نحكيو بعضنا، كومونيكيو على خدمه، l'organisation، voilà، ال planification. Collaboration، planification و management of time. اسمعوا فيها ولا؟ شوية نص نص. ايه نعم، tool هذا وغيره معناها نحكي عليهم الكل، مش كل، اغلبيتهم الاشهر معناها. اسمع كيف صديق اللي ما يسمعش مليح. ولا ما سمعتش ولا. حتى زعما غد ولا قدم، ما يسمعش مليح ولا مليح، قدم قدام s'il vous plaît. صار فيها هيك ولا؟ باش نعاود مرة أخرى. ال management tool نسحقوهم ثلاث حاجات هكا هو معناها: collaboration، planification، gestion du temps في ال projet الكل. Voilà، projet نجم يكون اي حكايه، معناها نجم يكون juste رحله voyage، نجم يكون site web، نجم يكون projet كبير. Voilà، نجم juste يكون une manière d'organiser notre propre vie، معناها عندي حكايه باش نعملها، ننظمها، نقسمها ونحددها كيما هكا. معناها نجم يكون juste projet de fin d'études نحب نكملو، نحب ننظمو، معناها باش نخدم مع واحد اخر، باش نبقاش نقعدو في ال mail ونتكلموا في التليفونات مع بعضنا. شوفني انا خدمت من غير ما يسالني شنو خدمت، نقول له انا حاجه نحب نريقلها ولا نزيدها من غير ما نهز التليفون ونكلمه ولا نبعث له message ولا نحكي كيما هكا. We share the work. باهي، عليها Trello نحكيو على باهي. اما فما برشا، فما liste كبيره، فما Basecamp، فما ما نعرفش Asana، فما liste، voilà، les concurrents نتاعو. فما واحد ديما يتعدى تو Bitrix24، نحل يوتيوب مرات وكل شيء ويفكس على الفلوس يطلع له direct كل مره معناها. Voilà، free كيما هذا، اما بعد كي يولي الفلوس وقت اللي تطلب حاجات كيما les rapports، daily report. كي عندك شركه كبيره ولا عندك برشا عباد معناها، عندك برشا segments، برشا بروجيات مع بعضهم، معناها تصلح. ما قلناش Trello ما نجمش يجيري بروجيات كبار، من بعد نحكيو اذا نجم يجيري ولا نحكي لكم الكل مع بعضنا معناها. باهي، واحد شنو يستفاد كي يتعلم Trello؟ هذا اللي يهمنا احنا تو. الاولانيه يتعلم حاجه معناها كيفاش يليدي équipe. الثانيه يمينيميزي، معناها يمينيميزي ال extra data ولا mail، ميساجات، حكيت هذيك كلها معناها. والثانيه يتعلم انه نجم يخدم avec في plateforme واحده un grand projet، معناها من غير ما يعرف العباد جنب، من غير ما يكلمهم حتى مره وما شافهم حتى مره في حياته معناها. واضح؟ باهي، هذا grosso modo عليه Trello، à part انه بلاش معناها كما قال كريم، معناها اللي فيه حاجتين مزيانين على الاخر. الاولاني هي flexibilité، تنجم تجري بيه اي نوع نتاع بروجيات، تو نحكيو من بعد شنو معناها اي نوع نتاع بروجيات. والثانيه it's so simple to learn، سهل على الاخر، في 5 دقائق تنجم تعمل projet في Trello. معناها باش تتعلم Trello معناها لازمك une vie، اما حنا هذا كل باش نتعلموه في 3 سوايع هادو، باش نكوفريو 95% من Trello، OK، و 0.001 من ال Power Apps. تو شوف معناها Power Apps، معناها تخرجوا من هنا you master Trello، ninja في Trello. اللي جرب Trello قبل كيما الفا par exemple يمكن عاونها شوي، نظم لها شويه الدنيا. توا مش باش ينظم لها الدنيا، معناها هو it will made his own life، هو باش يذكرها في الخدمه، معناها مش هي كهو، العباد يخدموا معاه، هو اللي باش يبعث لها mail، معناها هو اللي باش يجاوبها، معناها هذا الكل باش نتعلموها مع بعض. باهي، اي geek في الدنيا هذايا، معناها geek معناها عبد نتاع informatique كيما السيد ورانا غاديك، OK، ما يحبوش يخدموا، lazy على الاخر معناها. وذاك ال basic، معناها كنا عندنا 24 ساعه، تخدم برشا وما تعملش برشا حاجات، خاطر ما تخدمش avec ماكش smart، معناها كذا تخدم معناها work smart not harder. اليوم باش نعطيكم الحكايات هذوما. باهي، الكلنا مع بعضنا باش نصنعوا كل واحد منا Trello نتاعو. فما عباد يعرفوا Trello مليح. اليوم باش تتعلموا حاجات جدد زاد. الشمس ما خلاتش خاطر. OK. باهي. فما واحد قال لي request معناها كيفاش نانتيغريو Trello مع Slack. اليوم باش نعملوها. خليه هو يجاوبنا، معناها يقول لك هاي someone have added something، حاب تعمل commentaire تكتب له على Slack، مش تكتب على كل واحد معناها. باهي، باش نبداو مع بعضنا، الناس الكل تغزروا في ال écran trello.com. الناس الكل باش تعمل compte، انا مانيش باش نعمل compte خاطر عندي compte حاضر معناها مش باش نكونكتي عليه. اللي يلقى اي مشكلة هو يعمل في ال compte، معناها préférable العباد الكل اللي عنده compte Gmail يعمل ال compte Gmail نتاعو. تزيد connecter يعطيك l'option تعمل compte بال compte Gmail نتاعك. compte mail. مين؟ تكري compte so simple معناها، OK، just you need mail password معناها. اللي عنده compte déjà compte Google معناها Gmail تنجم تكونكتي بيه directement. كمل. كملنا؟ مش هيفتح. باهي، شكون مازال؟ اسمعني، connexion حاسس ما تمشيش بالباهي، كونكتي على تليفوني، OK؟ iPhone كان مش بالي حاجة كيما هكا. سويتشي الغاديكا معناها. كيفاه؟ بال anglais. صعب. منيح تعرف هذاك اربع كلمات هكا هو بال anglais، الباقي كلهم تشوفهم تجربهم بيدك معناها، okay؟ اي كل واحد يعمل produit اللي يعمل توا. انا كنت مثلا في الايميل خليته في جوجل يجوني les tableaux تاع SNCF. كنا باش نجربوا شي ماكيناتنا بعديك، نجربوا مع بعضنا الناس الكل معناها، باش نجيرو كلنا مع بعضنا projet واحد معناها. déjà حاضر ال projet، اما juste باش نكتبوا هذا الكل. اما باش نخدموا مع بعض الناس الكل. ما نعرفوش speaker هذا. بيه. Load again. باش نجربوا ال projet سهل على الاخر، باش نحكيو شويه، باش نعملوا projet fake project. بيه. est-ce que connecté؟ بيه. هي connexion طايحه، جرب بي connecté على التليفون. اي واحد يسوي connexion مش وصل يقولوني في التليفون. التليفون مش واصل، التليفون لازمك تعاود. شنو عرفت ساكن ولا اوكي؟ متبسل على الاخر من 1 9 معناها. متبسل على الاخر معناها من 1 9. تخيل مش اكثر من 5 personnes التليفون. ولا صافي. شكون مش ما عملتش compte حتى اللحظة هذيا؟ واحد اثنين connecté كا ما عملتش compte جرب. لا عندي. اسمعني، اي واحد يحس connexion صعيب يحاول يقرب هنا باش يحاول يكونكتي من تليفوني معناها، OK؟ خاطر connexion على الحيط. باش نجمعهم. Déjà parlé de ما عندوش يشوف Ooredoo badge. C'est bon, الناس الكل حاضر بشكل 2 8 1 0 5 9 8 6. اللين كون واش connecté يا جماعة؟ connecté الناس الكل؟ connecté ولا؟ نجمو نبداو معناها. باهي كيما قلنا قبيليكا معناها مانيش نحكيو برشا، فما quatre termes نحكي بالفرنسي خاطر باهي عندي نفسية نحكي بال anglais. باهي four terminology, okay? First one is team، الثانية board، الثالثة list، والرابعة card. Team الناس كلها نعرف معناها team، équipe. Board معناها projet، list معناها some piece part of the project معناها، و card معناها some part of that part of the project معناها small tiny task to do. مثلا عندي exemple صغير باش نعمل page web، okay؟ Page web site هو ال board، page web هي partie من، okay؟ C'est une liste. باش نبدل ال logo c'est un card. هذوما كنتو تشوفوهم مع بعضنا تو. به اول حاجه باش نعملوها create a new board. الناس الكل باش نعملو هكا خاطر به باش نحكيو باش نمشيو هكا. فما باش تختاروا مش تصاور، باش تختاروا color. Green و blue، green blue، green blue، green blue، هكا، خاطر بعديك باش نخدموا بعضنا زوز زوز. نبداو green blue. باهي، سلام عليكم. معناها green blue، green، green blue، green. مش مشكلة حتى من بعد، معناها بعديك المهم يا green يا blue. OK، قبل هوني يا جماعة، هوني هوني هوني. جماعة ال board الأولاني باش نسميها الناس الكل نفس الاسم، OK؟ ال board الأولاني، ال projet الأولاني باش نسميه الناس الكل نفس الاسم، OK؟ باش نكتبو أنا توا معناها. Sample board واحد الأولاني. ليه؟ كيف ما تقلقش. تابلو معناها juste. باهي، شكون وصل l'étape هذايا يا جماعة؟ نفس الاسم هذاك، باش نحكيو بعديك كان بنفس الاسم هذاك معناها، باش نعملوا واحدة أخرى يعني. Bouton à créer, création, l'adresse email normale vérifiée. اسمعني، أي واحد نجم واحد يكون على SMC، ما نجمش يكري board. لحظة صغيرة. هنا على connecté على compte نتاع Trello نتاع SMC، ما نجمش يكري board خاطر هو ماهوش admin. يكري Trello نتاعو هو. يحاول يكري بالضبط، يحاول يكري معناها board، mais ما نجمش يكريها déjà هو في ال emplacement، معناها نكليكي على ال SMC Trello، معناها لازم يشوف réellement هو فين. Sample board number 1، هيك الاسم. اختار green ولا blue. OK، حتى اذا clean normal ما تقلقش معناها، طون هيك نتاعك. جماعة شكون كنا وصلنا l'étape هذايا؟ شكون مازال؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حاجات توا معناها.